ردد هذه السور الأربعة بعد صلاة الجمعة مع هذا الدعاء، فلها سر عظيم لا يعرفه الكثيرون من الناس. هذه السور الأربعة مع هذا الدعاء يحفظك الله عز وجل بها من السوء من الجمعة إلى الجمعة، ويبارك الله لك ويوسع الله عليك في رزقك. وقبل أن نتعرف على هذه السور وعلى هذا الدعاء، رجاء زينوا التعليقات بكثرة الصلاة والسلام على الحبيب صلى الله عليه وسلم، فمن صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها 10. أحباب الكرام، ورد في الحديث عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها أنها قالت: من قرأ بعد صلاة الجمعة فاتحة الكتاب وقل هو الله أحد، أي سورة الإخلاص إلى آخرها، وسورة الفلق إلى آخرها، وسورة الناس إلى آخرها، من قرأها في مجلسه بعد صلاة الجمعة قبل أن يتكلم أعاذه الله عز وجل بها من السوء إلى الجمعة الأخرى، وفي رواية أخرى حفظ إلى الجمعة الثانية. وورد عن الإمام أبي حامد الغزالي رحمه الله تعالى أنه قال: يستحب قراءة هذه السور الأربعة مع هذا الدعاء، فقال رضي الله عنه: إذا فرغت من صلاة الجمعة فقرأ الفاتحة قبل أن تتكلم 7 مرات، والإخلاص 7، والمعوذتين 7، فذلك يعصمك من الجمعة إلى الجمعة ويكون حرزا من الشيطان. ويستحب أن تقول هذا الدعاء بعد قراءة هذه السور الأربعة: اللهم يا غني يا حميد، يا مبدئ يا معيد، يا رحيم يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن